ايش هو؟ هذا كم واحد؟ 5 ريال. 5 ريال. هذا غالي. ما في غير. غالي يعني. ها؟ هذا غالي 5 ريال غالي. ها؟ آخر كم؟ آخر كم؟ أنت ما سمعنا إيش يقول؟ 5 2. 5 2 ليه؟ كده. إيش هذا شوف؟ ايوه ده. هذا واحد كم؟ 5. هذا 5 صح؟ ايوه. هذا 5. ايوه. هذا غالي مرة غالي. 2 5. 2 5 والله. ولا. يا ولد يا ولد 2 5. هذا كويس رخيص ها؟ أنا فكرة هذا غالي كنت. لا دحين غير. هذا رخيص صح؟ شوف هذا أنت يمني مصري فين؟ بلد حقي. اشتري انت ما في بقى خلاص. لا اشتري أنا اشتري ما في مشكلة بس أنا إيش كلام أتكلم لازم. أنت فين بلد؟ بلدنا. بلد سعودية. ايوه. هو بلد وهنا. فين؟ هنا. أنت إيش اسمك؟ مريم. مريم ما شاء الله. بابا ماما فين أنت؟ ماما هنا بابا. بابا. ها؟ ما في. ما في فين؟ موت؟ لا. ها؟ بابا يمسك شرطة. والله متى؟ متى؟ أمس. أمس إيش فين؟ هنا؟ هناك. هنا في مدينة جنبه هرم؟ إيش هو ليش هو شرطة أنت؟ كده. ها؟ كده. لا أنا إيش أقول؟ ليش هو يمسك؟ هو يقول يلا اطلع جيب. هو يمسك كل الناس. بعدين خلاص. بابا حقه فين بلد؟ شرطة. ها؟ شرطة. لا يمن. لا بقى كيف؟ اشتري. لا أنت بلد فين؟ أنا ما بشتري. هذا حقه أخوك؟ ايوه. سمع. هذا يا أستاذ هذا أنت أختي؟ ها؟ هذا أختي؟ يا أخو أنا بنت. أنت بنت؟ ما شاء الله إيش اسمك؟ نورة. نورة؟ ايوه. ما في شو انت اسم نورة؟ لا والله أنا ما في شيء دحين أنا معلوم أنا ما في معلومة أنت ولد يا كيف أنت في بنتي صح؟ نعم. هذا كم واحد؟ بانشري. واحد؟ أنا 5. لا هو أقول 2 5. ليه؟ انت ما في مجنون. أنا مجنون. انت مجنون. أنت ما مجنون. لا انا. هو أقول شوف اسمع هو أقول شوف هو أقول 2 5. ها انا ما في انا كلمة. ها انت هذه ايش؟ لا ليش حركات؟ هذا كويس شوف انت ما في اشتري. coba angkat di sulam itu. Mana sih hal?